بس عليكم بشر. يلا توكل على الله. يلا. انزلك الفيديو على صفحتك. انت عايزه مني ايه بقى؟ انت عايزه مني ايه؟ عايزه مني ايه؟ يا بابا عايزه مني ايه؟ انت عايزه مني ايه؟ يلا هنزل لك الفيديو ده على الصفحه عندي. يلا انت عايزه مني ايه؟ تروحي للي حبتي انت مدرك والاسيه ولا حبي اللي راح ضحيه والغرام ضعفتيه عليا قدام عيني ومتلغي